الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر.
الله أكبر. بسم الله الرحمن. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. ربنا ونحمدك اللهم. سمع الله لمن حمده. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك يا ربنا ويا خالقنا ويا مالكنا ويا سيدنا ويا مولانا عز جارك وجل ثناؤك. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم العن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وشدد شملهم ومزق جمعهم وفرق بنيانهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم انزل الكتاب سريع الحساب ومجري السحاب. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا أبدا ما أبقيتنا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا
باليهود، اللهم عليك بالصليبيين، اللهم عليك بالشيوعيين، اللهم عليك بالشيوعيين، اللهم عليك بالكفار أجمعين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في شام، اللهم انصر إخواننا، اللهم انصر إخواننا في كشمير، اللهم انصر إخواننا في كل مكان. يا مقلب القلوب، يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك. يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على طاعتك، ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم نفر قلوبنا، اللهم نفر قلوبنا، اللهم نفر صدورنا، اللهم نور صدورنا في شهر رمضان. اللهم نفر قلوبنا بالقرآن، اللهم نفر صدورنا بالقرآن. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين في فلسطين، اللهم انصر المستضعفين في كل مكان. يا حي يا قيوم، يا رب غفور، يا رب شكور. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت وراحة عند الموت. اللهم تقبل قيامنا في شهر رمضان، اللهم تقبل قيامنا في شهر رمضان، اللهم تقبل ركوعنا وسجودنا، اللهم تقبل صيامنا في شهر رمضان. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء، اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء. يا رحمن يا رحيم ارحم أحوالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا، ولا تنظر إلى سوء أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر،
اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. يا عزيز يا غفار يا جبار يا قهار يا الله يا رحمن. اللهم اعتق رقابنا ولوالدينا. اللهم اعتق رقابنا ولوالدينا وإخواننا من النار. اللهم اعتق رقابنا. اللهم اعتق رقابنا ولوالدينا وعمرائنا ولعمرائنا ومشايخنا يا ربنا يا الله يا ربنا يا رحمن. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم ونتوب إليك. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. يا عفو عفوك يا رحمن عفوك يا منان عفوك يا الله عفوك يا الله عفوك. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس بغير حساب يا رب العالمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وعمرائنا ومشايخنا. اللهم اغفر لوالدينا. اللهم اغفر لأمي وأمهات المؤمنين وأمهات المسلمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرق الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وحب المساكين وأن
أن تغفر لنا وترحمنا، وإذا أردت فتنة في قومنا فتوفنا غير مفتونين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنياه. اللهم أهلنا ومالنا، اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. الله أكبر.